دكتور أنا فرحي بعد شهر، أعمل إيه؟ عندي هالات سودا، عندي أماكن كتير غامقة، بيظهر لي حبوب تحت الجلد. طبعًا أكيد سمعتِ الجملة دي كتير أوي. حقيقي سمعتها كتير قوي، وللأسف احنا كده بنبقى مزنوقين جدا في الوقت. يعني مفيش حاجة اسمها قبل فرحي بشهر أجري أشوف إيه المشاكل اللي عندي. المفروض إن أنا في الطبيعي ما سيبش عندي أي مشكلة، بحيث لما تيجي النصيب أو يجي ظروف إن أنا هتخطب أو هتجوز أكون أصلا جاهزة. طيب بلاش أنا مثلا مش في مخي خالص الجواز أو الارتباط دلوقتي، بس أكيد من وانس إنه حصل خطوبة أجي بقى أروح لدكتور، أروح لأخصائي، أشوف بالظبط إيه المشاكل اللي عندي. ما استناش بعد ما أحدد ميعاد الفرح واحجز القاعة واروح اشوف بقى اجري اشوف انا مين هيحل لي ايه. لا ده بيبقى يعني شوية، يعني الوقت ضيق على حاجات كتير. ده حقيقي، بس هُم عشان بيتشغلوا في حاجات تانية كتير أوي، أوي، فأكيد بيتزنقوا في الفترة الأخيرة. ما هو جلسات الليزر مثلًا، أنا عارفة إن هُم المفروض يبدأوا فيها من بدري. من بدري بالضبط. ما هو الفكرة بقى إن أنتِ كده أولًا هتضغطي نفسِك، وهتضغطي بشرتِك وجلدِك، وهتضغطي فلوسِك، وفي الآخر ممكن ما تاخديش الresult أو النتيجة اللي أنتِ عايزاها. فكل ما بيكون الواحد بادي يعني الحلول المشاكل بتاعته من بدري، كل ما بيكون أحسن. الحاجة الوحيدة اللي ممكن تتكلمي فيها مثلًا في خلال شهر، لو هاعمل session أو جلسة تنضيف بشرة، أو لو هاعمل session أو جلسة نضارة، دي ماشي، ده في خلال شهر أوكي. لكن عندي مشكلة، عندي غمقان، عندي حبوب، عندي تساقط في شعري، عندي شعر في جسمي، إزاي كل ده في شهر؟ لأ، ده بيبقى يعني تخيُّل مش مضبوط من العروسة أو من الناس اللي بتبقى داخلة على جواز. طب هي المفروض تبقى فترة قد إيه بالضبط؟ ما هو كل حاجة بقى وليها الوقت بتاعها. أنا هاتكلم بصفة عامة بصرف النظر عن الإجراء ده إحنا بنعمله أو لأ، بس أنا هاتكلم على حاجات كتيرة يعني. يعني على سبيل المثال لو هنتكلم على الليزر مثلًا، ليزر إزالة الشعر، فبنتكلم على سنة، لإن الجلسة بتتعمل كل شهر كل 45 يوم، فيا دوب على بال السنة ما تعدي يبقى 12 جلسة، يبقى يا دوب كده أنا حليت مشكلة الشعر. لكن ما فيش حاجة اسمها آجي قبلها بشهر. لو باتكلم مثلًا حد عنده تساقط في الشعر مثلًا، أقل حاجة من 3 ل6 شهور، ما فيش حاجة اسمها برضه آجي قبل فرحي بشهر. فإحنا كده الليزر كده قُلنا سنة، الشعر من نقول 6 شهور. طب عايزة أعمل حاجات على الموضة، عايزة أعمل fillers، عايزة أعمل botox، عايزة أعمل كده، بنتكلم مثلًا في شهر، بحيث تكون لو في توريم، لو في زرقان، لو في يعني أي حاجة تكون خلاص راحت في خلال الشهر ده، وتبتدي بقى النتيجة الحلوة هي اللي تبان. إمتى بقى الحاجات اللي أعملها قبل الفرح على طول في خلال أسبوع من الفرح؟ يعني ممكن التنضيف البشرة ده اللي في خلال أسبوع، ولو هاعمل حقن نضارة ممكن في خلال أسبوعين، حقن النضارة العادية خالص مش المحفزات يعني.